السلام كومون سافا فندوبلو تو خرجوا لافا كيسكي دايره في لافا الغيبا هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريسايلينا فاصلا كورا ولا كوفا. يا الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد غنشوفوا فيه واحد فونكسيون جديده في جافا سكريبت. شفنا فما قبل شفنا فونكسيون سيت تايم اوت. شنو كدير لنا سيت تايم اوت؟ كتعطل لنا الخدمه ديال واحد لا فونكسيون تخدم تيكزيكوتي لينا واحد الفتره الزمنيه حنا كنحددوها. سيت انترفال شنو الدور ديالها؟ انها ليكزيكسيون ديال الفونكسيون ديالنا كتبقى تعاود شحال من مره على حسب الوقت اللي دار. هذا هو الدور ديال سيت انترفال. احنا نبداو في الشرح. شنو غنحتاجو لا فونكسيون ديالنا. فونكسيون مثلا اف كدير لنا كدوكيمون كتكتب لنا هلو. نديرو واحد الفونكسيون اخرى هي اللي غيكون فيها ديك الميثود ديالنا سيت انترفال. نسميو مثلا جي. غنكتبو سيت انترفال بحال هكا. دو بارامتر فيها السميه ديال لا فونكسيون اللي بغيتي تبقى تعاود و كل شحال من ثانيه، مثلا كل 4 ثواني. يمكن تخدم لي هاد لا فونكسيون من بعد واحد الكليك اون كليك هنا فونكسيون زي. دابا ندير التجربه ديالنا كليك. هاهي بدا الشا. هاهي كتعطل. هاهي دوز 4 ثواني غادير عاوتاني. هاهي بلاتها دار. 1 2 3 4. هاي دات 1 2 3 4. شوف كل 4 ثواني تبقى دالين. انا غنصغر الوقت. انا غندير الزائمي الثاني. شوف انا غندير كليك دابا غتدير بالزربه. شوف طن يعني كتبقى تعاود ليا لهاديك لا فونكسيون. انا نصغر الوقت. شوف يبقى غادي. يعني هذه الضوء ديال السيت انترفال. كتبقى تعاود ليا واحد التخيطمون ديال واحد لا فونكسيون كتبقى تعاود. شوف تبقى تعاود الى ما لا نهايه. يعني هذا هو الدور ديال سيت انترفال. كتبقى تعاود كل واحد لا فونكسيون تبقى تعاود مره في الثانيه. ماشي بحال سيت تايم اون. سيت تايم اوت كتعطل ليا لهداك الخدمه ديال دابا مثلا اذا درتي واحد لا فونكسيون اخرى. مثلا فونكسيون فيها فونكسيون يكون فيها سيت تايم اوت. سيت تايم اوت ديال هاد الجينيت. هاد الجي اللي درت ليها انا نعطلها. مثلا نقول عطل عليا 3 ثواني. دابا نديرو التجربه ديالنا. شوف شنو طرا دابا خدمت سيت تايم اوت و سيت انترفال. شنو هي سيت تايم اوت؟ سيت تايم اوت شنو كليكيت تعطل. شوف تعطلات. ني كليكيت بقات لي واحد 2 ثواني. عاد باش كتبدا كتخدم ليا. قلت ليه عطل لي هاد سيت انترفال اللي كتبقى تعاود ليا كل هاد المده تعاود ليا هاد لا فونكسيون. قلت ليه عطلها ليا. يعني السيت تايم اوت تخدم حكمت ليا في سيت انترفال اللي هي كدير لينا واحد لا فونكسيون. يعني هذا هو الشرح ديال هادي. هادشي كنظن كاين اليوم. صافي كنتمنى تكون فهمتوا هاد السيت تايم اوت و سيت انترفال وصافي. يلا تهلاو في راسكم. ديروا جيم بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تطلعوا لاشين من هذا المحتوى زوين. تهلاو في راسكم. لا بيس. كيسكي دايره في لافا الغيبا هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريسايلينا فاصلا كورا ولا كوفا.